المنتخب الكاميروني يقدر يتقصى من كاس العالم، يقدر ما يشاركش في كاس العالم فيفا قطر 2022. دونك يمكن غادي تصدق ديك الهضره اللي كان قال مشاكره ديال غنشوفوا المنتخب الجزائري في كاس العالم. حنا على العموم نتمناو اننا نشوفوه في كاس العالم. الوغ باش نفسر لكم شنو واقع بالضبط، دونك كاين واحد المحامي سميتو نتيمبامي بومو خرج في واحد التصريح، دونك قال لهم بانه المنتخب الكاميروني مهدد بالاقصاء. يعني الفيفا اليوم تقدر تحكم على المنتخب الكاميروني انه ما يلعبش نهائيات كاس العالم بسبب المايو باش كيلعب، بسبب ديك الماركه اللي كيدير هنايا في المايو ديالو، في اللباس ديالو. الوغ المنتخب الكاميروني وايمانويل ايتو كان عندهم واحد العقد، واحد الشراكه مع لو كوك سبورتيف. هذا واحد ليكيبمونتي فرنساوي، كانوا هما اللي كيلبسوا شحال هادي، او كانوا هما باش غاديين يلعبوا كاس العالم. ناض الاتحاد الكاميروني الفيكافوت بدلوا هاد ليكيبمونتي هذا ودخلوا معاه في المحاكم. الوغ غادي يمشيو بطبيعه الحال كاس العالم بواحد اللباس جديد، واحد الماركه جديده. ولكن خرج هذا المحامي هذا لانه ديك الماركه الفرنسيه دعاتهم في باريس، دعاتهم في المحكمه في باريس. المحكمه قالت لهم بانكم خصكم تلقاو الصلح، وهذا الشيء هو اللي قال هذا نتيمبامي بومو. قال لهم بانه كيتوقع انه المنتخب الكاميروني ما يشاركش في كاس العالم في حالة ما الفيكافوت اللي هي الفيدراليه الكاميرونيه ديال كرة القدم وهاد الشركه الفرنسيه اللي سميتها جوستومون الكوك سبورتيف ما لقاوش حل. دونك قال لهم كاينين جوج حلول، يا اما انه نرجعوا لديك العلاقه اللي كانت قبل ويرجعوا يلبسوا عاوتاني الكوك سبورتيف، وهذه كنظن انها غتكون مستبعده جدا، لانه ما نظنش انه سامويل ايتو يعاود يرد واحد الشركه اللي هو حيدها، الفيكافوت حيدتها. يا اما يتفاهموا بشكل حبي، هادوك يعطيو الاخرين الفلوس او لا يلقاو ان ارونجمون. دونك قلت هذه مفاجاه يمكن اللي ما كنتظروهاش، وحنا على ابواب ايام قليله من كاس العالم. كان قالها بطبيعه الحال مشاكره، وتحيه لمشاكره، قال لهم بانه المنتخب الجزائري يلعب كاس العالم. حنا بكل صراحه بغيناه يلعب كاس العالم، سواء هو سواء الكاميرون. المهم هو انه المنتخب اللي يلعب يحمرنا الوجه ديال افريقيا. دونك في حاله ما بقى المنتخب الكاميروني على ما هو عليه اليوم ودازت الامور بخير وعلى خير، راه المنتخب الكاميروني هو اللي غيلعب كاس العالم. ولكن المفاجاه المدويه اليوم واللي تقدروا تسمعوا عليها في الايام المقبله على العموم الى حدود الساعه حتى شي حاجه مرسميه، ولكن هادو التوقعات ديال داك المحامي لانه هو اللي مكلف بلافير. قال لهم بانه الا ما تفاهموش راه الفيفا تقدر، جوستومون قال تقدر، ما قالش غادا ديسكاليفي، الفيفا تقدر تقصي المنتخب ديال الكاميرون. قلت لعب المنتخب الكاميرون غنشجعوا الكاميرون، لعبوا الاشقاء الجزائريين والمنتخب الجزائري، فاحنا غادي نشجعوا بطبيعه الحال المنتخب الجزائري.